بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبتنا الأعزاء. في هذه المحاضرة اليوم راح نتناول موضوعين مهمين من القوانين المغناطيسية. الأول اللي اسمه قانون فاراداي هنري أو فاراداي هنري لو، والقانون الآخر اللي هو قانون لينز. بالإضافة إلى راح نتعرف على ما هي القوة الدافعة الكهربائية المحتثة electromotive force induction. فبداية قانون فاراداي هنري اللي اكتشفه عام 1830 بواسطة عالمين. الأول هو اللي اسمه ميشيل فاراداي، والآخر اللي اسمه جوزيف هنري. electromotive induction أو الحث الكهرومغناطيسي is the working principle of electric generator and the transformer and many other devices in daily life. فمصطلح الحث الكهرومغناطيسي هو يعتبر من مبادئ العمل الأساسية لمختلف المولدات الكهربائية والمحولات، بالإضافة إلى الكثير من الأجهزة اللي نستخدمها بحياتنا اليومية. The magnitude of the induced EMF. فهنا عندنا مصطلح ال EMF. شنو معناته ال EMF؟ electromotive force. Induced electromotive force فمعناته القوة الدافعة الكهربائية المحتثة، واللي نرمز لها بالرمز EMF. اوكي. فمقدار القوة الدافعة الكهربائية المحتثة تعتمد على في حال على إذا كان المغناطيس اللي يولد مجال مغناطيسي في حالة حركة سريعة أو حركة بطيئة. فلذلك كلما كان the greater the rate of change of flux the larger the induced EMF. كلما زاد مقدار الفيض المغناطيسي كلما زادت مقدار القوة الدافعة الكهربائية المحتثة. The direction in which the induced EMF acts depends on whether the negative flux is increasing or decreasing. إذن ويعتمد، فقلنا مقدار القوة الدافعة الكهربائية المحتثة مقدار يزداد بازدياد مقدار الفيض المغناطيسي. واضح؟ كلما زاد الفيض المغناطيسي كلما زادت مقدار القوة الدافعة الكهربائية المحتثة. أما اتجاه القوة الدافعة الكهربائية المحتثة فتعتمد على أيضا إشارة الفيض المغناطيسي. For negative flux فإشارة الفيض المغناطيسي السالبة إذا كلما زادت إذا كان في حالة زيادة أو في حالة نقصان. One can use the right hand rule to determine the direction of which the EMF acts and indicating in below figure. وأيضا تستخدم قاعدة الكف اليمنى لتحديد اتجاه القوة الدافعة الكهربائية المحتثة. راح نجي نشرح على هذا الشكل. To be more precise, let us refer to the above figure whether the path L has been oriented accordingly to the right hand rule. بهذا الشكل الدائري هنا بهذه الصورة، هذا يحدد عن طريق قاعدة الكف اليمنى. كيف يحدد؟ اللي هو نسميها المسار L. Okay, when the magnetic flux increase إذا كان الفيض المغناطيسي في حالة زيادة، أي إنه شنو d phi over dt قيمته موجبة. إذا كان الفيض المغناطيسي في حالة زيادة increase أو يزداد، فإن d phi على dt هي كمية موجبة، وبالتالي the induced EMF أو VE نرمز لها القوة الدافعة الكهربائية المحتثة، أحيانا نرمز لها برمز VE acts in the negative sense، فتكون إشارتها سالبة. وعندما يكون الفيض المغناطيسي في حالة نقصان، أي إن d phi over dt سالب، فإن القوة الدافعة الكهربائية المحتثة راح تكون إشارتها موجبة، وبالتالي إما تسير بهذا الاتجاه أو عكس هذا الاتجاه بالاعتماد على الفيض المغناطيسي. إذا كان في حالة زيادة فمعناتها d phi على dt في حالة قيمته موجب، وبالتالي القوة الدافعة الكهربائية المحتثة راح تكون سالبة. أما إذا كان الفيض المغناطيسي في حالة نقصان، هذا يعني إلى أنه d phi على dt إشارته سالبة، وهذا يعني أن القوة الدافعة الكهربائية المحتثة راح تكون موجبة.
وبالتالي راح نتوصل إلى قانون القوة الدافعة الكهربائية المحتثة، لأنه ال VE اللي هي أيضا هذا رمز قوة الدافعة الكهربائية المحتثة يساوي لنا سالب دي فاي أوفر دي تي. لاحظ بما أنه صار، فإذا كانت هذه إشارة سالبة، سالب في السالب راح يصير عندي موجب، أما إذا كان هذا موجب فالسالب في الموجب راح يصير عندي هذه إشارتها سالبة. إذا هذا هو معادلة القوة الدافعة الكهربائية المحتثة يساوي لنا سالب d phi b over dt, which express the Faraday Henery Law of electromagnetic induction. We may state that this in the words varying in magnetic field. فهذا هو نص قانون Faraday Henery Law. An EMF is induced in any closed circuit which is equal to the negative of time rate change of the magnetic flux through the circuit. القوة الدافعة الكهربائية المحدثة في أي دائرة مغلقة تساوي سالب التغير سالب التغير بالنسبة للزمن في الفيض المغناطيسي للدائرة الكهربائية. نص قانون فاراداي هنري لو هو القوة الدافعة الكهربائية المحدثة في أي دائرة مغلقة يساوي سالب التغير بالنسبة للزمن في الفيض المغناطيسي للدائرة الكهربائية. We know that VE is expressed in volts. VE القوة الدافعة الكهربائية المحدثة تقاس بوحدات الفولت أو بوحدات الكيلوغرام متر تربيع على سكند تربيع في كولوم السالب واحد. And d phi over dt must be expressed in Weber على سكند. d phi over dt شنو وحداته؟ ويبر على سكند، أو بمعنى أن أو كيلوغرام متر تربيع سكند السالب واحد في كولوم السالب واحد. Thus both sides of above equation expressed in the same unit. Okay. في هذا الشكل شو يوضح لنا figure a relation between time varying magnetic flux and the electric circulation. فهنا نلاحظ نلاحظ قانون القوة الدافعة الكهربائية المحدثة هو يمثل التغير في الفيض المغناطيسي بالنسبة للزمن، التغير في الفيض المغناطيسي بالنسبة للزمن. فلذلك العلاقة فهذا الشكل يمثل لي العلاقة تغير الفيض المغناطيسي مع الزمن، أي أنه في كل نقطة من هذه النقاط باختلاف الزمن ممكن تتغير عندي الفيض المغناطيسي. راح نشرح على الشكل الأعلى. If we divide the area limit by L into infinite small area elements, each oriented according to the rule established in the vector representation of surface, the magnetic flux of L is من هذا الشكل. إذا نقسم هذا الشكل الأعلى إلى عدة مناطق، كل منطقة صغيرة هي عبارة عن infinite small area إلى عدد غير متناهي من المناطق الصغيرة، وكل منطقة ممكن أن نحللها إلى مركبات بالاعتماد على المتجهات، مركباتها من فيض مغناطيسي والمجال المغناطيسي وإلى آخره واتجاه المساحة، وبالتالي راح نحصل على أنه الفيض المغناطيسي فاي تكامل على السطح ب UN DS. هذا قانون ماخذينه سابقا، قانون الفيض المغناطيسي في المحاضرة السابقة. Also the EMF implies that the existence of electric field is such as قوة الدافعة الكهربائية المحدثة تحث لي وجود مجال كهربائي بالإضافة إلى الفيض المغناطيسي، وجود مجال كهربائي اللي هو يكون عندي VE يساوي التكامل على سطح مولر E دوت DL. أوكي، هذا هو مجال كهربائي متولد نتيجة هذه القوة الدافعة الكهربائية المحدثة. وبالتالي راح نجي نعوض عن بهذين القانونين. we may write تكامل على سطح مغلق L E دوت DL أوكي يساوي لنا d over dt تكامل b u sub n في ds. واضح؟ This is the another way to express Faraday Henery Law of electromotive induction. فهذا هو ممكن هذا القانون أيضا نستفاد منه، أو هذا القانون أيضا نستفاد منه في حل المسائل فيما يخص قانون أو القوة الدافعة الكهربائية المحدثة. ننتقل إلى القانون الآخر من قوانين
اللي راح ناخذه لهذا اليوم اللي هو اسمه قانون لينز. قانون لينز هذا نصه: the direction of any magnetic induction effect is such as to oppose the cause of the effect. the direction of any magnetic induction اتجاه الحث المغناطيسي أو اتجاه تأثير الحث المغناطيسي هو يعاكس اتجاه المسبب لهذا التأثير. The cause may be changing flux through the stationary circuit due to changing in the field. من نقول هذا التغيير اللي نحكي عليه هنا اللي يصير عند التغيير هو أما ناتج عن شنو؟ المسبب، الكوز اللي يسبب لهذا التغيير اتجاه الحث المغناطيسي أو تأثير الحث المغناطيسي هو يكون ناتج عن تأثير قوة معاكسة إليه. هذا السبب قد يكون شنو؟ through the stationary circuit due to changing of the field، قد يكون نتيجة للتغير اللي حاصل في المجال المغناطيسي، أو due to motion of conductors that make up the circuit. إذا السبب هنا ممكن يسبب لهذا التغيير، أما يكون تغيير عندي في المجال المغناطيسي، أو يكون عندي نتيجة حركة الموصلات اللي تصنع لي هذه الدائرة، حركة الموصلات في الدائرة الكهربائية. قانون لينز ينص أن induced current will be in such a direction so to produce magnetic field that will oppose the motion of the magnetic field that is producing it. هنا يتولد نتيجة وجود قوة دافع كهربائية محتث، ونتيجة هذا السبب اللي يتولد هنا يتولد عند التيار محتث. هذا التيار المحتث راح يكون باتجاه المسبب اللي يسبب لي التغير اللي حاصل في المجال المغناطيسي and will oppose the motion of magnetic field، وراح يكون معاكس لاتجاه المجال المغناطيسي المولد إليه. راح نحكي عن هذه التجربة البسيطة. عندي هذا القضيب أو هذا المغناطيس، وهنا عندي شو الذي مجال مغناطيسي محتث، وكيف نحدد اتجاهه بالاعتماد على قاعدة كف اليونو. عندما نقرب المغناطيس، وعندما بعد flux increasing to the left induce loop flux to the right. من نقرب المغناطيس اتجاه اليسار الفيض المغناطيسي راح يزداد، وهنا في حالة حركة المغناطيس في هذا الاتجاه إلى اتجاه اليمين فايش راح يصير عندي flux decreasing، الفيض هنا راح يتناقص ويكون اتجاه المجال المحتث في هذا الاتجاه معاكس، بينما هنا راح يكون بهذا الاتجاه بنفس أيضا معاكس ولكن يقترب، وهنا عندنا اتجاه المجال المحتث ويعاكس اتجاه الحركة ولكن يبتعد منه. Motional electromotive force هو الدافعة الكهربائية الحركية. In Faraday law, we can induce EMF in loop when the magnetic flux phi b change. في قانون فاراداي ممكن نولد قوة دافع كهربائية المحتثة عن طريق التغيير اللي حاصل بالفيض المغناطيسي. أصلا function of time كدالة أيضا للزمن، لأنه قلنا إحنا الفيض يعني قوة دافع الكهربائية المحتثة سالب دي فاي على دي تي، فهو يمثل لي التغير في الفيض المغناطيسي بالنسبة للزمن. هذا فيما يخص قانون فاراداي. There are two cases when phi changing. إذا كيف يصير عند التغير بالفيض المغناطيسي مع الزمن؟ هناك حالتين ممكن يصير بها هذا التغير بالفيض المغناطيسي. الحالة الأولى changing the magnetic field، أما يصير عندي تغير في الفيض المجال المغناطيسي، شو نسمي هذا non constant over time، أي أن المجال المغناطيسي متغير مع الزمن أو غير ثابت مع الزمن. فمعناته شنو صار عندي تغير في الفيض المغناطيسي في المجال المغناطيسي مع الزمن. هذا في حالة النقطة الأولى. النقطة الثانية المسبب الثاني اللي يسبب لي تغير بالفيض المغناطيسي هو change or move the loop of constant magnetic field. إذا تغير مسار الحركة
change أو حركة مسار الحركة في الدائرة الكهربائية مثل ما راح نلاحظ في هذا الشكل. هذا لو نفرض عندنا هذا الشكل البسيط وعندنا هذا القضيب، فهذا راح نبدي نحرك في هذا القضيب إلى باتجاه اليمين وباتجاه اليسار. فمن نغير هذه الحركة فتوصيل الدائرة الكهربائية راح تصغر وتكبر، وبالتالي هذا التغيير يسبب لي تغير بالفيض المغناطيسي الناتج. مثل ما أخذنا في محاضرات سابقة إنه هذه الإكس تمثل شو تمثل؟ إكس هذه تمثل اتجاه المجال المغناطيسي، وهذا ال المسافة الفاصلة بيناتهم، وهنا هذا مثل اتجاه حركة التيار بهذه الدائرة الكهربائية. راح نشوف ايش راح يصير عندما نحرك هذا القضيب باتجاه اليمين أو باتجاه اليسار. In this example with only the sidebar moving، فهذا هو المقصود بالسايد بار، راح نحركه. The area of the loop is increasing، عندما نحركه بهذا الاتجاه باتجاه السهم باتجاه اليمين، ايش راح يصير؟ اللوب هذه الدورة هذه اللي عندي هنا تصير فيها راح تكبر. loop is increasing so the flux through the loop is increasing، وبالتالي من تزداد الدورة هذه ايش راح يصير بالفيض؟ الفيض أيضا هنا عندي يزداد. and we get a net EMF around the loop and a current flow، وبالتالي راح يتولد، صار عندي هذا التغير بالفيض المغناطيسي، راح يتولد عندي قوة دافعة كهربائية محتثة ويسري التيار في الدائرة الكهربائية. Charge carries in the wire experience an upward force of magnitude FV equal to QVB. هنا يقول الشحنات اللي يحملها هذا الواير، الشحنات اللي يحملها هذا الواير راح يصير بها upward force of magnitude، راح يصير بها تتجمع باتجاه الأعلى بمقدارها قوة مقدارها FB equal to QVB. Being the force to move, positive charge flow up and negative charge downward. فهنا الشحنات الموجبة الشحنات الموجبة راح تتحرك باتجاه الأعلى وتتجمع بهذا الطرف، والشحنات السالبة راح تتجمع باتجاه نتيجة مرور هذا التيار. بعد أن حركنا هذا السايد بار باتجاه اليمين زادت مساحة هذه اللوب أو الدورة، وبالتالي زاد مقدار الفيض المغناطيسي وتولدت قوة دافع كهربائية محتثة وسرت التيار في الدائرة. نتيجة لهذه الحركة اللي صار عندي الشحنات الموجبة راح تتجمع upward يعني باتجاه الأعلى، والشحنات السالبة راح تتجمع downward باتجاه الأسفل. The charge separation create an electric field، وهذا الاختلاف بالشحنات، تجمع الشحنات الموجبة بالأعلى والشحنات السالبة بالأسفل، ايش راح يولد؟ راح يولد لي مجال كهربائي في الموصل، يولد لي the change separation create electric field in the conductor. increase a small charge flow، وكلما يزداد عدد الشحنات المتحركة بالدائرة، وبالتالي راح تزداد عندي تجمع الشحنات الموجبة بالأعلى وتجمع الشحنات السالبة بالأسفل، وبالتالي يزداد المجال الكهربائي. The charge flow continuously until the downward electric field FE equal to QE، وبالتالي راح يستمر حركة هذه الشحنات ويستمر تولد هذا المجال الكهربائي، والقوة الكهربائية راح تكون عندي QE is larger enough to balance the upward magnetic force. راح يصير عندي توازن بين القوة الكهربائية الناتجة عن المجال الكهربائي والقوة المغناطيسية الناتجة عن المجال المغناطيسي والفيض المغناطيسي، وبالتالي هذه القوتين راح تكون في حالة توازن، في حالة بالانس أو توازن، محصلتهم راح تكون 0. then the net force on charge is 0، وبالتالي FB هذه القوة المغناطيسية شو تساوي لي؟ تساوي لي القوة الكهربائية، لأن قلنا راح يصير في حالة توازن. ال FB هي QVB وال FE هي QE، طرفين في وسطين، راح نطلع انه نختصر الكيو هنا مع الكيو يتولد عندي اذن الاي شو تساوي لنا الفي في البي، او نعبر عنها بهذه الصيغه ابسلون equal to في في البي. اوكي، فهذا ايضا يمثل لي قانون من قوانين قوة الدافع الكهربائي المحتثة. The uniform electric field delta V equal to تكامل E دوت دي اس يساوي لنا EL يساوي لنا VBL.
هذا قانون سابق ماخذ سابقا للمجال الكهربائي أو للفرق الجهد V يساوي لنا التكامل E دوت دي اس إذا تذكروا ماخذين في المحاضرة في الفصل الأول. فرح نجي بعد أن نكامل هذا نتيجة هذا التكامل هي E دي اس تكامل S أو L نقول عليه ف E L، ونجي نعوض عن ال E بدلالة شنو V B، فيصير عندي V B L. وأيضا ممكن أن نعوض عنه بدلالة التيار current in the magnetic field أو التيار في المجال المغناطيسي راح يكون عندي F equal to I L cross B. إذا كانت السرعة صفر then إذا كانت السرعة هنا عندي صفر في هذه المعادلات، وبالتالي راح يكون القوة المغناطيسية راح تكون عندي QVB في ساين الزاوية ثيتا راح يساوي لي عندي صفر. will reunite the positive and negative charge. إذا صار عندي هذه الحالة لما يكون عندي مجال القوة المغناطيسية صفر، هذا الشيء راح يسبب لي and if we will reunite the positive and negative charge راح تتخربط عندي العملية، ترجع تختلط الشحنات الموجبة والسالبة بعد أن فصلت سابقا الأعلى الموجب الأعلى والسالب الأسفل، راح ترجع تختلط مرة ثانية وتختفي القوة الدافعة الكهربائية اللي تولدت. أيضا عندنا التيار ممكن يكون بدلالة القوة الدافعة الكهربائية المحتثة I equal to epsilon على R. راح ناخذ أمثلة سريعة عن هذه المواضيع اللي أخذناها. EMF induced in the plane circuit composed of n turns. دائرة كهربائية مستوية بها عدد الملفات هي n، عدد لفات الملف هي n، وتولد بها قوة دافعة كهربائية محتثة each area of S ومساحتها هي S placed perpendicular to the alternating uniform magnetic field، موضوعة بصورة عمودية إلى مجال مغناطيسي منتظم that varies sinusoidal ويتغير على شكل sinusoidal ساين ويف، يعني على شكل موجة ساين مع الزمن. وبالتالي المجال المغناطيسي راح يكون B equal to P naught sin omega t. فهذه هي تمثل لي معادلة الحركة اللي صارت عندي أو الحركة الموجية اللي صارت عندي، وهي عبارة عن المجال المغناطيسي يعبر على شكل ساين ويف. المطلوب هو إيجاد مقدار القوة الدافعة الكهربائية المحتثة في هذه الدائرة. احنا عندنا قلنا الفاي يساوي لنا الاس في البي. اوكي، هذه المساحة في المجال المغناطيسي، المجال المغناطيسي في المساحة. الاس هي اس المساحة عبرنا عنها بدلالة الاريا، والبي نعبر عنها البي نوت ساين اوميجا تي، اس بي نوت ساين اوميجا تي. هذا شو يمثل لي؟ هذا اللي يمثل لي لفة واحدة. اذا عندي n من اللفات، عدد اللفات هو n، فبالتالي راح يصير عندي n اس بي نوت ساين اوميجا تي. هذا الشيء يمثل لي، هذا يمثل لي الفيض المغناطيسي. احنا نعرف القوة الدافعة الكهربائية المحتثة يساوي لنا سالب دي فاي على دي تي. راح نجي نشتق الفيض المغناطيسي بالنسبة للزمن، راح نشتق هذا الفيض بالنسبة للزمن، راح يصير عندي سالب ان اس بي نوت اوميجا كوساين اوميجا تي، باعتبار مشتقة الساين هي سالب كوساين في مشتقة الزاوية اللي هي شنو اوميجا، which indicate that the induced EMF is oscillatory or alternating with same frequency as a magnetic field. فهنا أيضا هنا يكون عندي القوة الدافعة الكهربائية المحتثة راح أيضا تهتز بنفس التردد المجال المغناطيسي. ناخذ مثال آخر a loop of wire enclosing the area A. لف دورة للسلك، هذا السلك هو مساحة A place in region where the magnetic field is perpendicular to the plane of loop، وموضوع في مجال مغناطيسي يكون بصورة عمودية مع اللوب اللي عندي. The magnitude of B varies in time according to the expression، ومقدار المجال المغناطيسي يتغير مع الزمن حسب المعادلة التالية. B يساوي B maximum exponential minus 80. ال A is some constant، يعني ال A عندي شيء يمثل لي constant. That is at t equal to 0 the field is maximum. عندما يكون t يساوي لنا صفر فإن المجال المغناطيسي حيكون عندي يسمي B maximum. And for t greater than 0 the field decrease exponentially. وعندما يكون
T هي أكبر من الصفر، أعظم قيمة للمجال المغناطيسي عندما تكون الزمن صفر، ويبدي كلما تزداد T راح يتناقص المجال المغناطيسي حسب دالة الإكسبوننشال. المطلوب هو إيجاد القوة الدافعة الكهربائية المحتثة كدالة للزمن. أيضا هنا عندنا في حالة كون T أكبر من الصفر، في حالة كون T أكبر من الصفر فإن الفيض المغناطيسي راح يكون بالصورة التالية: فاي أي. الفيض المغناطيسي هو أي مساحة في المجال المغناطيسي، فهنا أي هي المساحة والمجال المغناطيسي هو B، فعبرنا عنه B ماكسيموم E اس ماينس أي T. لها حالها عندما يكون T أكبر من الصفر. because A B maximum and A are constant، يعني A و B maximum شبيهن، وال A small أيضا هذه كلها constant، فبالتالي راح يكون عندنا القوة الدافعة الكهربائية مثلا يساوي سالب d باي over dt، كل الثوابت تطلع خارج المشتقة، يبقى عندنا d over dt exponential minus at، وتكون نتيجة هذه المشتقة هي بالصورة التالية. This expression indicates that the induced EMF decays exponentially in time. هذا يوضح لي المعادلة التالية اللي قرأت لي، توضح لي أن القوة الدافعة الكهربائية المحتثة راح تنحل exponentially مع الزمن. Note that the maximum EMF occurs at t equal to 0. وأعظم قيمة للفيض للقوة الدافعة الكهربائية المحتثة راح تتولد عندما يكون الزمن يساوي 0. من نعوض هنا عندما يكون الزمن يساوي 0، فالقوة الدافعة الكهربائية مثلا تساوي لي A في A capital B maximum، لما نعوض هنا عن T 0 وإكسبوننشال الصفر هو 1. المثال اللي بعده: A coil has 200 turns of area 30 سنتيمتر مكعب. إذا هنا عندي ملف مساحة عدد لفاته هو 200 ومساحته هي 30. It flips from vertical to horizontal position in time of 4.03 seconds. What is the induced EMF in the constant B field at 4 ملي تسلا؟ احسب مقداره. إذا هذا عندي ملف عدد لفاته هو 200 لفة ومساحته هو 30 لفة. فليب انقلب يعني من المستوى العمودي إلى المستوى الأفقي خلال فترة زمنية مقدارها 0.03. What is the induced EMF؟ احسب مقدار قوة الدافع الكهربائي المحتثة إذا كان المجال المغناطيسي ثابت ومقداره هو 4 ملي تسلا. فعندنا دلتا فاي يساوي البي في الاي. خلينا هنا دلتا ليش؟ لأنه تغير عندي، صار عندي تغير بالفيض المغناطيسي نتيجة الحركة اللي صارت نتيجة التغير مع الزمن. الفيض المغناطيسي يتغير مع الزمن، فقلنا هنا دي دلتا فاي، فخلينا هنا دلتا اي. فإذا دلتا فاي راح يساوي البي هو 4 ملي تسلا والدلتا اي هو 30 سنتيمتر مربع. عفوا هذه ليس مكعب لأنه مساحة تقاس سنتيمتر مربع. اوكي، وبالتالي يكون عندي الفيض المغناطيسي 1.2 10 سالب 5 ويبر. القوة الدافعة الكهربائية المحتثة يساوي سالب n عدد لفات ملف في تغير بالفيض المغناطيسي بالنسبة إلى التغير في الزمن. عدد لفات هو سالب نزل والعدد لفات هو 200. التغير بالفيض المغناطيسي هو 1.2 في 10 سالب 5 ويبر. أما التغير في الزمن هو 0.03 سكند، وبالتالي هنحصل على قيمة القوة الدافعة الكهربائية المحتثة بالسالب. شنو تعني الإشارة السالبة؟ The negative sign indicates the polarity of the voltage. فهنا الإشارة السالبة تعني للإشارة إلى قطبية الفولتية في الدائرة أو في السلك.